قبل ما نبدا خليني اوضح حاجه مهمه، مش شرط تتقن الانجليش تماما في 3 شهور بس، لكن هتوصل لمستوى ممتاز في الكونفرزيشن والرايتنج والليسن لو اتبعت الخطه اللي هديها لك بالظبط واشتغلت على نفسك يوميا باستخدام البرامج دي. اول برنامج معانا هو برنامج دولينجو. ده هنديله عنوان باسم البدايه المثاليه لاي مبتدئ. البرنامج ده حرفيا هنقولك من مرحله الصفر لمرحله كويسه جدا للغه، بيدعم جميع اللغات اذا ما كانش بيدعم لغات العالم كلها. مميزات البرنامج دوت انه موجود عليه انشطه مختلفه، ممكن يديك جمله او كلمه معينه ويقول لك انطقها او اكتبها، او يديك جمله مثلا ناقصه ويقول لك كملها، او يديك صوره معينه ويقول لك الصوره ديت هي عباره عن ايه. هو عن طريق الاكسرسايز ديت بيبدا يلعب معاك على النطق والاستماع والترجمه، ويبدا يعلي فيهم او يحسن. صمم للاطفال والكبار. والنقطه الاخيره اللي هنتكلم عنها في مميزاته هي انه بيبدا ينقلك خطوه خطوه لمستويات عاليه من غير ما تحس. ننتقل للمرحله اللي بعد كده وهي مرحله العيوب. مشكلته شويه مع الناس اللي مش بتحب الروتين اليومي، استخدامك ليه لفتره طويله ممكن يحسسك بعد كده بالملل شويه. واخر حاجه في عيوبه ان هو بيركز على حاجات معينه زي الكلمات والقواعد، ما بيركزش بشكل عام على المحادثات. بس ما تقلقوش، دوت هنحله في البرنامج اللي بعد كده. تقييم الشخصي للبرنامج دوت 8/10. برنامج مثالي كبدايه لكن مش كفايه يكون لوحده، فعشان كده نخش على البرنامج اللي بعد كده. البرنامج الثاني اللي معانا وهو برنامج كيك. ده هنديله عنوان باسم مفتاح النطق والمحادثه. كيك برنامج مختلف جدا عشان بيركز على المحادثه والنطق الصحيح. مميزاته ان هو بيعلمك جمل اوريدي انت بتستخدمها في حياتك اليوميه، وفي خاصيه يقدر يسجل بيها نطقك او صوتك ويقارنه بنطق السكان الاصليين. بيديك فيديوهات او افلام كرتون ممتعه علشان يبدا يعلمك بشكل ممتع ما تزهقش. كل يوم بيبدا يقدم لك تحدي جديد عشان يبدا يحافظ على التزامك. عيوب بصراحه شايفها لا تذكر طالما بنستخدم معاه برنامج دولينجو، انه مش بيركز بشكل عام على جزء الكلمات، وده اللي هنكمله ببرنامج دولينجو. تقييم الشخصي للبرنامج دوت انا هديله 9/10 عشان برنامج مثالي وحل لي مشكله المحادثه والنطق في البرنامج الثاني. ازاي تستخدم البرنامجين دولت مع بعض؟ خصص ساعتين في اليوم، ساعه لدولينجو وساعه لكيك. انا عارف انه في ناس كتير هتقول ان الوقت ده قليل، بس بعد 3 شهور هتشوف اختلاف جذري في اللغه بتاعتك. لو استخدمت البرامج ديت مع بعض وخصصت لنفسك ساعتين زي ما قلت لك، هتلاحظ تحسين كبير في مستواك بعد 3 شهور. الاهم انك تلتزم بالخطه وتستمر عليها. لو استفدت من الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير وسبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصلك كل الفيديوهات الجديده. شكرا لمتابعتكم، اشوفكم في الفيديو